السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش اخباركم؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي داير مع هاد البرد؟ الله يرحمنا ان شاء الله بالشتيوه يا ربي في اقرب الاوقات، لان الطبيعه محتاجه المطر. لان كون كان المطر يكون احسن، وباقا في جبل الاطلس طبيعه غزاله غزاله، ولكن خساره ما كاينش المطر. كون كان المطر يكون احسن، لان تطل غير من الديور تيبان لك الطبيعه، تيبان لك المنظر غزال. بلاصه اللي فيها السقا، السقا تتبان خضرا وتتبان زوينه، ولكن البلايص اللي ما فيهمش السقا راه محالتهم. هنا هابطين غادي لواحد العين، هنا الديور كلهم دايرين الجرادي وكلهم دايرين حدا الباب، وحنا غاديين لواحد العين هنا. هادي الحاجب الفوق، غنخرج نتمشاو شويه الطبيعه. هنا كل دار عندها دايرين الحامض، دايرين الزيتون، داير واحد المنظر، واحد الريحه غزاله. هادو اللي تيسقيو هذا زوين، داكشي حدا الديور. ديور تبارك الله بحال الفيلات كبار وزوينين، والطبيعه والهواء نقي. هنا تنتمشاو، مشينا غنطلعو للعين، واحد الهدوء، واحد الراحة النفسية. سبحان الله العظيم، المدن الصغار شحال باقيين زوينين، اما المدن الكبار ولاو الصداع ولا التلوث ولا. هنا ريحة الزهر غزالة، ديال الحامض ولا ديال داك الرنج. صافي كل دار دايرة زرعة حداها. هنا شجر الليمون، الزيتون، كاين اللي داير القزبر، كاين اللي داير المعدنوس، كاين اللي داير النعناع، القامة، كل واحد شنو داير. حنا راه غاديين طالعين على راس العين، وحتى الماء راه قلال، مبقاش كيما كان. كان هنا لهاد المدن هاد المدينة خصوصا، هاد المدينة كان الماء تبارك الله فيما تسي، ولكن هنا حابس ولا تيصلحوا ولا ما عرفش. هنا واش دير، كلهم دايرين بحال الجريدات. يعني الطبيعة من دارك تخرج جلس هكا في الجردة ولا تطلع من الشرجم، تتحس بالراحة نعم بحال الجردات. هنا بحال الشكل ديال الفيلات، فتي فيلا ودايرين الجرادي على برا. المهم الطبيعة كلها حداهم، والريحة زوينة والهدوء والراحة النفسية. ديور كلهم هنا باقي جداد. العين فين تيصبنوا العيالات، تيديو الغطا، غطاوات وهذا تيمشيو تيصبنوا الماء موجود. واخا هو قلال ما بقاش كيما كان، ولكن هذيك عين، هذيك تما راه ما بغيتش نصور الناس. عيالات جايبين، كاين اللي جايب طوموبيلتو جايب الغطاوات وهذا، تيجيو تما يصبنوا وتيمشيو، تيتمرحوا دوك الغطاوات هذا بداك الماء. كاين تيجيب الزرابيك ولا شنو تيصبن. هنا الجو دابا زوين، وما كاينش داك، كاين البرد في العشيه وفي الصباح، ولكن هكا في النهار الجو سخون زوين. ما طيحش الثلج هاد العام، كان طيح الثلج غيكون البرد كتر. كاين هاد العام لا الثلج لا الشتا، الله يرحمنا وصافي. راه حتى نتمشاو، ما كاين لا الطوموبيلات ولا تلوث ولا شي حاجه، الدنيا خاويه وزوينه والهدوء. دا السبادري ومشينا نتمشاو. هنا شي واحد الجو زال، راه العيالات فين بقاو تيصبنوا، الناس فين تيصبنوا هذا تيجيو بعاد. كاين اللي تيجي بعيد في الطوموبيل ولا هذا، تيجيب الغطا ديالو ولا الزرابي ولا هذا، تيصبن وتيقيل وتيمشي بحالاتو. تما كاين الماء، ولكن من الفوق حبسو، يمكن تيصلحو ما عرفتش. شنو الطبيعه، ودايرين الغرس، دايرين يا الخضره دايرين. هنا تيكون السقا، تتكون الخضره وتتكون هذا. البلاصه اللي ما فيها السقا راه هي يابسه، سبحان الله الطريق كلها صافي يبسات. هاد الوقت هذا تتكون الطبيعه غزاله، تيكون الربيع وتتكون هذا. لهاد العام لا، العام ناقص بزاف، الله يرحمنا وصافي، وتا الماء بدا تينقص. نحافظوا عليه ونحاولوا على الماء، راه نعمه. وجعلني من الماء كل شيء حي. سبحان الله العظيم، ما تينقص يولي حتى بنادم نعمه ما تنعرفوش بحقها، حتى تبدا تقلال ولا تنشوفوا الدول الاخرى مساكن ما عندهمش الماء ولا هذا، عاد تنعرفوا بحق الماء. خصنا ما نضيعوا منه حتى نقطه، ونستغلوا يعني الماء ديال الصابون ديال هذا، نحاولوا نستغلوا في الشفاف في الميناج وفي هذا، ما نضيعوش، لان الماء بدا تيقلل صراحه، بدا تيقلل. وهنا كاين الماء في ما دزتي العيون وهذا، ما بقاش دوك العيون وهذا سادينهم، ما عرفتش يصلحوهم واقيلا. نحنا تمشينا ولكن ما حسيناش بديك الطريق ولا هاد.
تكوني مرتاحة وكل واحد باغي الطبيعة وباغي ما تيحش بالطريق. راه غير الجبال والحجر والديور كله داير دارو في بلادو، دايرين الفلاحة ودايرين هادا مدورين بديورهم بالشجر والخضرة، ولكن غير البلاصة اللي فيها الزقة تتبان خضرة. كون كان الشتا غيكون هادشي كله خضر، وراه غادي حتى لراس العين الفوق باش نشوفو الطبيعة تتبان أحسن. هو كاين البرد ولكن ملي تيتمشى الواحد بحال هكا تيسخن، كاينه الشميشه خارجه، ولكن ملي تدخلوا للديور الديور باردين، ضروري من يسخن السخان ولا ما هذا ضروري. شو على منظر الهيرة تيبان الدجاج، يبان الحجل، تيبان شي الطريق اللي مشينا ولكن راه ما حسيناش بها. هاد المدن الصغار باقي الواحد تيحس بالامان، تحس بالراحه النفسيه وما تخافيش تخرجي هكا بوحدك واخا تمشي، مكاينش اللي تيهضر معاك، مكاينش اللي يكلمك، يعني كاين الامن والامان، ما كاين حتى حاجه. حنا شوف مشينا بزاف الطريق باش نوصلوا لراس العين. خرجة جات على غفلة ولكن الحمد لله استفدنا منها، شفنا الطبيعة واخا ماشي مهم، الطبيعة أحسن من المدن الكبار. راه واحد الهوا واحد البرد تيضرب على مزويناتو مع الجبل، ولا كلمة تيوكل. هما راه كانوا واخا تيديروا عندهم الماء في الديور، تيخرجوا يجيبوا من دوك العيون يشربوا منهم بحال كتشربوا غير الماس. شوف هنا راه تيبان الحجر راه فين هو ساعد خارج، والدجاج البلدي صراحة أحسن من المدن الكبار، الزحام والصداع. هنا شو على منظر كتيبان دوك التضاريس دوك الشجار ودوك الجبال، واحد المنظر يا سلام والله العظيم. تمنيتكم تكونوا حتى نتوما هنا، والواحد مرة يستغل الوقت ويستغل الفرصة ويخرج للطبيعة، تيستافد تيرتاح. فيديو كله طبيعة كله. شوف على منظر ديال داك هذا اللي غارسين، ما عرفتش شنو تما غارسين، راه الدار فين بقات والارض ديالهم غارسين فيها،
المهم أرض فلاحية هذيك. هنا دايرين الفرارن، واخا الديور ديال هذاك الفيلات بحال شكل ديال الفيلات وهذا، لا دايرين الفرارن تيطيبوا فيهم الخبز، داك الخبز ديك ريحة الدخان. هنا كاين جوج ديال الفرارن، ها هما الفران الثاني هاد الاول هاد الثاني مغطينهم بداك على الشتا زعما لو تكون هذا، وحاطين داك الحطاب وداك هذا باش يطيبوا. هنا العيالات تيخرجوا بعض المرات للطبيعه ولا هذا تيطيبوا الخبز هنا، هما حاطين داك الحطاب وهذا، طيب لك خبز طبيعي وغزال، ديك الريحه ديال العواد احسن من الغاز، احسن من سقينا رجعنا. كيما تشوفوا الطيور كيفاش دايرين غزال، داك الطيور ديال مازال الشري ديال القرمود هنا ما دايرش القرمود. هنا كتشوفوا كل دار عندها الجرده ديالها. هنا دايرين هذا كرافس قزبر، دايرين لقامه. هنا داك الشجر ديال الليمون وديال الحامض، شوف الحامض كي داير، الريحه غزاله عاطيه. من الفيديو ديال اليوم كنا الاعجاب ديالكم، هاد الفيديوهات كلهم ديال هاد الايام كلهم ديال الطبيعه شاركتها معكم. ما تنساونيش دائما من لايك واشتراك. اللي بغات الفيديوهات بحال هاد الشكل هذا يدير لايك واشتراك اول مره يشوف قناتي، فضلا وليس امرا، وكومونتير زوين. وشكرا لكم، الى فيديو اخر ان شاء الله، بقى في الطبيعه ان شاء الله. هنا القناريه هادي، لان كل واحد شنو غارس اراضي حداهم الباب ديالهم، كل واحد شنو داير، كاين اللي داير القناريه، كاين اللي قامه، كاين اللي القزبر معدنوس، كل واحد شنو داير. الى اللقاء لفيديو اخر ان شاء الله من الطبيعه دائما. يلا شكرا لكم، الى اللقاء.